السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خاوتي، اليوم فيها affaire وراح نبدا بها. راح نحط لكم سيارات جديدة، سيارات اقل من 3 سنوات، الشحن من الصين. بصح نبدا ب l'affaire اللي عجبتني انا واللي راح نفوتها لكم باذن الله. عندنا X70 كما راكم تشوفوا فيها الفوق في ال white، اللون الابيض، ماشية 21,000 فقط. La boîte DCT، ال automatique DCT، ماهيش manuelle. وهذه la boîte المليحه DCT. سومه قداه السومه؟ 348 مليون فقط. dédouanement تاعها يطيح حوالي 55 مليون. 348 مليون، واش راح نزيد لكم اكثر؟ تطيح كاملة حوالي 400 مليون. نجي لهنايا في الجزائر ولا ما نحكي لكش، هنا في الجزائر تروح تشحن من الصين سيارة جديدة ما تجيبلكش سيارة محترمه ب 400 مليون. من الاخر نكونوا واقعيين، 400 مليون ما تجيبلكش سيارة محترمه. ال Coolray full option السومه تاعها تسقام لك حوالي 300 450. بكري كانت تسقام 450، دوك تسقام 470 حتى 480، 490. 348 مليون وزيد لها نقولوا 60 مليون، روح نديروها شغل في plafond، تسقام لك 408 ملايين، 405 ملايين، 400 مليون. هيا ديروا l'affaire خوتي، حبه واحدة واللي داها بصحته. اللون الابيض 5 places هذه. مرحبا بكم خوتي.